السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسلة فيديوهات بنك الكورة. ودايما اللي بنجاوب فيه عن بعض الاسئلة اللي ممكن تكون خطرت في ذهن معظم مشجعين كرة القدم. ولكن قبل ما نخش في حلقة النهاردة وفي فيديو النهاردة كالعادة ما تنساش تعمل لايك وتعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نخش في حلقتنا كده على طول. حلقة النهاردة هتكون عن الإنذارات والكروت الحمراء، الكارت الأصفر والكارت الأحمر. مين هو مخترع الكارت الأصفر والكارت الأحمر؟ مين صاحب الفكرة؟ وهي أسبابه اللي خلته يلجأ لأنه يخترع كروت بلونين أصفر وأحمر؟ واشمعنى اللون الأصفر والأحمر اللي اختارهم عشان يدير بيهم اللقاءات ويكونوا سبب من أسباب تغيير كتير من مسار بعض المباريات الكبيرة في أكبر البطولات اللي شفناها. هنا نقول يا جماعة إن قبل استخدام الكروت الصفراء والحمراء كان الحكام برضو بيقدروا إن هم يدوا إنذار للاعبين في الملعب، وبيقدروا يطردوهم برضو، يدوا لهم طرد ويخرجوهم بره الملعب. ولكن كان الموضوع ماشي بشكل شفهي، يعني كان الحكم بيروح للاعب لو ارتكب مخالفة في الملعب أو أعاق زميله أو ارتكب أي سلوك مخالف للقانون، وبالتالي كان بينذره شفهيا. ولو تكررت مرة تانية المخالفة أو عمل مخالفة تانية تستوجب الإنذار الشفهي كمان مرة كان بيطرده. ولكن المشكلة الكبرى كان المرات اللعيبة ما كانتش بتستجيب لحكم المباراة، وكان الحكم في بعض الأحيان بيضطر إنه يستعين بالأمن عشان يخرج اللاعبين بره الملعب. من هنا تبتدي حكايتنا مع المدرس الإنجليزي كين أستون، واللي دخل مجال التحكيم سنة 1960 وحكم في كأس العالم 1962، وتعرض لمشكلة أثناء تحكيمه لمباراة تشيلي وإيطاليا، المباراة اللي شهدت طرد 3 لاعبين، وكان ال3 لاعبين كمان مرضوش ان هم يخرجوا بره الملعب. ولذلك الحكم كين أستون استعان بالشرطة عشان تخرج اللاعبين بره الملعب. كين استمر في التحكيم في البطولات الكبرى وفي البطولات المحلية الإنجليزية حتى عام 1966، واللي تم ترشيحه وقتها كعضو في لجنة الحكام الخاصة بالاتحاد الدولي لكرة القدم. تيجي هنا سنة 1966 كأس العالم في انجلترا، مباراة دور الثمانية ما بين الارجنتين وانجلترا، وتحصل مشكلة كبيرة جدا في وجود كين أستون كرئيس او ككبير الحكام المنتدبين من الفيفا لكأس العالم 1966 في انجلترا. المباراة دي كانت بتحكيم الحكم رودولف كريتلين، واللي اعطى انذار شفهي للاعب الارجنتين انطونيو راتين. طبعا الحكم اداله الانذار ده شفهيا باللغه الانجليزيه، وانطونيو كلاعب ارجنتيني طبعا ما كانش بيفهم اللغه الانجليزيه وكان بيفهم فقط اللغه الاسبانيه، وبالتالي اعتقد ان الحكم ما ادالوش انذار عادي واستمر اللعب. والحكم كمان مره قرر انه يديله انذار كمان مره ويطرده بره الملعب، وهنا تحصل المشكله الكبيره برفض انطونيو راتين الخروج من الملعب بحجه ان الحكم رودولف كريتلين ما ادالهوش الانذار اصلا الاولاني عشان يديله الانذار الثاني. وده طبعا كان بسبب الاختلاف ما بين اللغه ما بين الحكم وما بين انطونيو راتين. وهنا قرر حكم المباراه انه يروح لزمايل انطونيو راتين ويقنعوه انه يخرج بره الملعب عشان يقدر يكمل المباراه، لانه مش هينفع ان اللاعب يفضل في المباراه في نفس الوقت ان الحكم قرر خلاص ان هو يطرد اللاعب بره الملعب ويستكمل المباراه نفسها. ولكن اللاعبين ما قدروش ان هم يقنعوه، واللاعب فضل منشف دماغه وفضل مصمم انه يبقى في الملعب نفسه. وبالتالي قرر استون التدخل هنا واقناع انطونيو راتين انه يخرج بره الملعب، وبالفعل اللاعب بعد عده محاولات استجاب وخرج بره الملعب واستكملت المباراه. بعد الحادثه دي طبعا كين استون يعني قرر ان هو يحاول يدور على حل بديل، واثناء ما كان مروح بيته وقف في الاشاره ورفع عينيه كده، بص لقى الالوان في الاشاره قدامه الاحمر والاصفر والاخضر، وبالتالي جات له الفكره في دماغه وقال يعني ما انا ممكن استحدث بطاقات ممكن تكون متاخد فكرتها من الاشاره
الاصفر يعني على سبيل المثال ان ده انك تاخد حذرك وتكون مستعد للخروج من الملعب، والاحمر انك تتوقف عن اللعب وتخرج بره الملعب. طبعا احتفظ بالفكره وقرر انه يطبقها بمجرد توليه رئاسه لجنه الحكام في الفيفا سنه 1970، وادخل التعديل باستخدام الكارت الاصفر للانذار والكارت الاحمر للطرد، وده تجنبا طبعا لحدوث مشاكل مشابهه، لان طبعا الطريقه القديمه كان فيها مشاكل في اللغه، وطبعا في عدم احترام الى حد ما من اللاعبين للحكام، وكتير من المرات ما كانش اللاعبين بيلتزموا باللي الحكم قاله شفهيا. بالتالي تم استحداث نظام الكروت الصفراء والحمراء بدءا من عام 1970، وتم تطبيقه لأول مرة في كأس العالم 1970. وطبعا على الرغم ان اللي اخترع الفكرة انجليزي، ولكن الانجليز كالعادة لازم يحطوا التاتش بتاعهم، او انهم يخرجوا بفكرة مختلفة، او ان هم يلاقوا ان الجماعة بيطبق فكرة معينة فيرفضوا ان هم يطبقوا الفكرة، وبالتالي الاتحاد الانجليزي رفض تطبيق الفكرة، ولكن بعد عدة محاولات قرر انه يطبق الفكرة في الدوري الانجليزي وفي المسابقات المحلية عام 1976. لكن الاتحاد الانجليزي رجع مرة تانية سنة 1980 وقرر انه يلغي البطاقات الصفراء والحمراء وانه يرجع للنظام القديم، وده بسبب ان الحكام كانت ايديهم فرطة في استخدام الانذارات والكروت الحمراء. بس ان اقول لكم ان في عام 1979 او موسم 79-80 تم إشهار 3250 إنذار و114 كارت أحمر، وده كان رقم مهول جدا، يدل طبعا على إن الحكام يعني ما صدقوا إن يبقى في إيديهم سلطة وقوة وباور خاص يقدروا يستخدموه ليفرضوا سيطرتهم على اللاعبين، وكان الموضوع بيتم استخدامه بدون أي قيود. لكن طبعا بعد الإلحاح من الفيفا قرر الاتحاد الانجليزي اعادة استخدام الكروت الصفراء والحمراء مرة تانية سنة 1988، وده لان الدوري الانجليزي اصبح دوري مشهور وليه متابعة كبيرة جدا جدا جدا. من وقتها طبعا واحنا بنشوف كل البطولات سواء المحلية او القارية بيتم استخدام فيها الكروت الصفراء والحمراء بنفس النظام وبنفس السيستم. الكارت الاصفر انذار، الكارتين صفر طبعا بيتم توجيه البطاقة الحمراء للاعب وخروجه من الملعب، وبيتم توقيع كمان عليه عقوبة إدارية على حسب القوانين الخاصة بالبلد أو القوانين الخاصة بكل دوري محلي. هذا كل ما لدينا في البطاقات الملونة في كرة القدم واستخدامها في كرة القدم. كالعادة مستني تعليقاتكم في الكومنتات، لو حابين طبعا تعرفوا أي معلومة أو حابين إن احنا نتكلم في سلسلة الفيديوهات القادمة والفيديوهات القادمة عن حاجة معينة محتاجين تعرفوا عنها معلومات، أكيد طبعا يشرفني المناقشات معاكم في الكومنتات. ولو حابين طبعا تتابعوا الفيديوهات السابقة من سلسلة بنك الكورة فهتلاقوا اللينك في أول تعليق تحت الفيديو. إن شاء الله يكون في فيديوهات أكتر الفترة الجاية. معكم أحمد الحوفي، وإن شاء الله أشوفكم على خير. سلام عليكم.